بنطلوني اتقطع في الموقع. في اول شغلي كده كانوا بينزلوني موقع اتدرب شويه، ففي يوم اخترت اللي انا هلبس فيه بيج في بيج، فوق بيج والبنطلون تحت بيج. والمهندس بقى اللي انا نازل معاه كان حاططني في دماغه، يا ابن اللذينه لابس انت بنطلون بيج، التراب اللي في الموقع مش هيأثر فيك. وانا عمال لا لا ان شاء الله خير، يعني مش هيحصل لك حاجه. المهم وصلنا الموقع من هنا يا جدعان، حصل مصيبه. قال لك التانك الميه اللي تحت الارض خرموه عشان يطلعوا الميه بتاعت الاختبار. بقى الراجل ده بيجري وانا بجري وراه وجايين بقى ننزل التانك. قال لي ايه يا هندسه تعرف تنزل السلم؟ قلت له عادي يا باشمهندس، يعني ما بعرف انزل السلم، مفيهاش حاجه يعني، انا عيل صغير. المهم هو نزل وانا جاي وراه بفتح رجلي عشان انزل، انا سمعت واحده ربي ده ما يكونش الصوت مني يا رب. المهم كملت طريقي لتحت ووصلت بالسلامه. ببص تحت، ايه ده؟ سوبرمان؟ ايه اللي جاب البوكسر فوق البنطلون؟ ما فهمتش بقى اللي حصل. البنطلون يا جدعان اتفتح من نص الفخده هنا وخد اليو تيرن وراح عند نص الفخده التاني. طبعا لك ان تتخيل بقيه التسليمه عامله ازاي، هم قاعدين عمالين يصوتوا ويبصوا لي انا عامل هو يبص لي يقول لي انت بتضحك عليا يا هندسه؟ مفيش، بس ركزوا بس في التسليمه بس. انت بتضحك عليا يا هندسه، انت بتضحك عليا، دول خارمين التانك. وانا خرمت الامانات. خلاص بس يا هندسه يعني خلص التسليمه وهنطلع اقول لك فوق. المهم يا جدعان خلصنا التسليمه تحت، عمالين يصوتوا وكده وجايين نطلع بقى. بص انا ما رضيتش اطلع الا لما اخر نمله موجوده في التانك طلعت. ما انا ما حدش هيتفرج على المصيبه انت، ما فيش حاجه تسترني. طبعا طلعنا بقى، عايز اداري على نفسي واستر على نفسي لغايه ما اعرف اتصرف. فطالع واقف وماشي بقى ملزق في خادي كده في بعض، بمشي كده خطوه خطوه. هم مش عارفين في ايه يا حبيبي، هو انت في حاجه يا بابا؟ انت جالك تسلخات؟ فلا مش تسلخات، بس هوا زياده عن اللزوم. المهم اجيب يا جدعان الفيست الفه حواليا زي الكفر اب بتاع البنات في الجيم، الفه ما بيلفش. فجأة بيروح واقع مني، ابقى نازل اجيبه يعني كأن اللي وقع منه اللباس. ما بقتش فاهم اعمل ايه دلوقتي. وطلع بقى الراجل مش يسكت وشايفني مش عارف اتحرك. لا تعالى هندسه ما تيجي اوريك الووتر ستوب بيركب ازاي. قول لي بقى انواع الووتر ستوب. ووتر ستوب ايه دلوقتي؟ ده انا عايز فيجن ستوب. حضرتك في فضيحه هنا. المهم انا لقيت كان معانا مهندسين 2 صغيرين كده عايشين في الموقع هنا، فميلت عليهم كده شويه وانا ماشي اعمل كده. قلت له هندسه معلش، هو يعني انتوا لو حد بنطلونه اتقطع هنا في الموقع بتعملوا ايه؟ بنجيب له بنطلون جديد يا هندسه؟ طبعا. طيب انا بنطلوني اتقطع. ايه بجد؟ طب داريها بقى لغايه اما تروح. حضرتك مش قلت هتجيب لي بنطلون؟ مفيش بقى، عمل نفسه اهبل وقعد يضحك هو وزميله ضحكه سامجه شكلكم يا بعض، حسبي الله ونعم الوكيل. طبعا شويه والمشرفين اللي معانا بداوا ياخدوا بالهم، بيبصوا بقى لقوا لك واحد بيج في بيج وفي حاجه كحلي تحت. فده واحد يا خد كف كبير قوي فزلق المنطقه دي، يا ده البوكسر. فالحمد لله التسليمه انتهت بكل سلاسه. قال لك خلاص رموها وبقى كلهم بيضحكوا عليا قاعدين هتعرف تروح كده ولا هنعمل ايه يا ولاد؟ انتوا المفروض تقولوا انا جديد هنا حضرتك، انا لسه مش عارف حاجه، انا مش عارف الناس دي مين اصلا. المهم قال لي طب بقول لك ايه يا هندسه، ما هي كده فضيحه، ما تيجي بقى اوريك مستندات المشروع. ابو شكل مستندات المشروع يا هندسه، على ابو شكل ده موقع انا انزلته، على ابو اليوم اللي انت خدت بالك اللي انا لابس بنطلون بيج. ما حضرتك معايا مستندات تانية مش عايز اوريها لحد، انا معايا مستندات اهم، انا مستندات مشروع ايه حضرتك. المهم وصلنا المكتب اللي هو كان عايزني اقعد فيه، فانا بقى عرفت خلاص انا هتصرف ازاي. لقيت لك الراجل اللي قاعد في البوفيه، الناس دي دايما بتبقى يعني بايته في الموقع، احنا في موقع في الصحراء. عارف لو هو انا كنت قررت انزل اتمشى شويه فيه كنت هطلع في ناشونال جيوغرافيك. الراجل اللي شرب من بوله عشان ينجو في الصحراء، احنا في حته ما فيش صريخ ابن يومين. فالناس دي بتبقى بايته هنا في الموقع ومعاها حاجات بقى كتير. فدخلت كده ميلت عليه قلت له بقول لك ايه، معاك ابره وخيط؟ بص الراجل ما احتاجش يبص. هو انا قلت له كده من هنا بدا يضحك. قال لي ماشي يا هندسه هديك ابره وخيط، خد يا هندسه. انتوا يا جدعان مالكوا في ايه؟ مالكوا بتضحكوا على ايه والله؟ خدت منه الابره والخيط واتمشيت بقى بخطوتي القليله على الحمام. بص طبعا انا داخل حمام يعني لو في سجن مش هيبقى بالوساخه دي. في حد بقى له 10 سنين ظالتها جوه ومحدش بقى سد السبوع، مفيش. انا مش عارف اعمل ايه حضرتك. المهم انا بقيت واقف عامل كده كرفساء وماسك بقى البنطلون، رحت عليه راحه وجايه وراحه وجايه 4 مرات. مش هتحصل لي تاني، انا مش هتقطع وانا قاعد. المشكله اللي انا بعد ما خلصت اكتشفت ان انا ما بعرفش اخيط قوي وما عرفتش اخبي الخيط من جوه فبان من بره. فانا دلوقتي بقيت لابس بيج في بيج وما عندي خط احمر كده ماشي اللي هو ايه ديزاينر بنطلون عامل خط احمر هنا كده، يعني ايه بوحي على الهم اللي انا فيه، الحزن اللي انا ماشي.
المهم في الاخر الموقف ده عرفني ان الموقع مش مكاني، يعني الحمد لله لولا ستر ربنا واللي انا عرفت اتصرف وراجل البشوش اللي في الاخر اللي اداني الابره والخيط. بس انا مش هسلك مع الناس دي، فانا مش رايح عندهم تاني ومش ناوي اعمل شو بوكسرات لحد تاني في حياتي. بس انا مش الانسان ده بجد. ناس غريبه. كان معاكم زيزو او محمد احمد، سلام.